بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا पीछे करना अपन के تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله